فقرة اليوم أيها الأصدقاء إنها خاصة بالتنسيق الشرطي. لنفترض أنه لدينا الدالة رند وين التي تعطي أرقاما عشوائية. هذه الدالة نحدد أننا نطلب رقم 10 فاصلة منقوطة نسبة مئوية، فإذا إنه يعطينا أرقام. هذه الأرقام تكون عشوائية وهي تكون مربوطة مع التنسيق الشرطي. فإذا هذه الأرقام نلاحظ أنها تحققت الشرط، لأن التنسيق الشرطي يقول لنأخذ التنسيق ونطلع على ما هو مكتوب. يقول في البداية الخانة الأولى تقول إذا كانت الخلية E3 أكبر أو تساوي من 1% زائد إذا كانت E3 أصغر أو تساوي 50%، لون لي إياها أصفر. فإذا نلاحظ بالصدفة تم تلوين 3 خلايا بهذه الخاصية. أما الخاصية الثانية الموجودة أيضا احتمال أن تأخذ أنها تكون أكبر أو تساوي 50 أو أصغر أو تساوي 70، فإذا تأخذ اللون الأزرق. أما اللون الأحمر إنه يتابع فوق 7، فإذا خاصية شرط واحد أنه يتابع فوق 7. يمكن أن نضع عدة شروط، ولكن هذه الخانة أو هذه الدالة عندما نقوم بتحديث تحديث أي خلية تتفعل هذه الدالة وتعطينا أرقام جديدة، وبذلك نحن نلاحظ أن تغيير الألوان أصبح جميلا وممتعا. ربطنا الدالة التي تعطي الرقم العشوائي وضفنا لها النسبة المئوية، وثم تم تغيير اللون الخلفية، وهذا تنسيق لصورة بطبيعة شفافة، خلفية شفافة لتعرض لدى اللون. شكرا لمتابعتكم. البرمجة كانت مفيدة للتنسيقات الجميع. نلتقي غدا إن شاء الله.